بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وما زلنا مع دورة مناسبات سور القرآن. وصلنا إلى مناسبة سورة الرعد لما قبلها. جاء في نهاية سورة يوسف وصف القرآن بقوله تعالى: ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وفي أول هذه السورة قوله تعالى: تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وهذا من تشابه الأطراف. في سورة يوسف أشير إلى أدلة التوحيد بقوله تعالى: أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. ثم فصل الأدلة في سورة الرعد بإسهاب لم يذكر في سالفتها. وذكر في كلتا السورتين أخبار الماضين مع رسلهم وأنهم لاقوا منهم ما لاقوا وأخذهم الله أخذ عزيز مقتدر، وكتب الخزي على الكافرين والنصر لرسله وللمؤمنين، وفي ذلك تسلية لرسوله صلى الله عليه وسلم وتثبيت لقلبه. كما أنه ورد قوله تعالى في آخر سورة يوسف: وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. فذكر الآيات السمائية والأرضية مجملة ثم فصل في مطلع هذه السورة فقال تعالى: الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين إلى آخر الآية. فكان ذلك تفصيل للآيات السماوية والآيات الأرضية. بارك الله فيكم ونفع بكم.